كان أبي يحب حمار الأحمرة ولا خيل، خيل يحب الخيل. لقي حمار كبير، قال لأخوه الكبير: يا سالم أنا اشتري الحمار هذا. قال أخوه، قال له: يا أخي اش تصويبه وجلف ورقدوا له في الهلوم. رسول قالوا يلخو زقار. لبي كان مع حمار صغير هذا الحريف وهو يلحم رقدون أبل فلقمات أشواع من الحمار، يعني يوتر قروع مع حمار أشواع من الحمار. قال لا، العربي قال لا أنا ما حارد شي الحمار في يديته لي. هم قالوا جروا الحمار، جر الحمار حقك يا قبيلي، ودي حقنا الحمار. بزهايا يوم شي عد ما عاد شبات وهم الدولة مش الحمار. لو رسول تبشر قالوا ما عاد ندي الحمار، أسوينا صلحة. هذا الكلام. وأبي قال ما يصير إلا بالحمار حقه. وعمي يقول له: يا أخي جيني قزع قدي شبوث. قال لا، ولا أصير منها بالحمار. نقنسها الشبوث حالو كسدلس. طلعوا لجبل صغيرين، بدعوا يصلوا متبللين يصلوا. أخشب عرفين هم تمتمين محشفوشة متبللين عليهم شكرا لبيزة الصور. هم متبللين هم رايهم بيصلوا، والعرب جو سامي متكوفع يمكخا وامرين هل تتنو علينا واسون هل تبيو علينا واسون كحوت حمر شلخم. جروا حماركم وروحوا يا يهود، جروا حماركم واثبتوا خدوا روحوا يوم الأحد. فردت شلي وعمي يقول فش تعلت كل خحزك يوتر. أمره قالوا له: جر حمارك وجر ضمارك. رد رك لا تدوا علينا جعيفة، يعني إذا ما كفى لا تصلوا علينا، احنا ندي لكم كل ما بدكم يا يهود، وجروا حماركم وروحوا لكم كل مكان شسرنا وبقبائل. ولا سولا نش ولا كلمة إلا يدوا الأكيل ويدوا الشرب ويرحبوا بنا.